عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أول كور عندنا في الشيمي على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا لا باز ديال الشيمي والحاجة الضرورية خاصنا نعرفوها قبل ما ندخلو اكزاكتومون للكور. أول حاجة نشوفوا لا كونتيتي دو موفمون، لا كونتيتي دو موفمون أو بصفة أخرى لا نومبر دو مول. قبل ما ندخلو لا كونتيتي دو موفمون نشوفوا سي كوا سا ان مول. ان مول correspond à un ensemble de 6.023 في 10 أس 23 بارتيكول. هذا العدد هذا ما كيتعطاش في لي دوني في ليكزام او في التمارين، هذا خاصك تحفظه لانه بحال الوحدات. الوغ 6.023 في 10 أس 23 هذا ما غرام ما والو، هذا عدد. هذا يقدر يكون عدد، اما عدد الجزيئات او عدد الايونات او عدد الذرات. اكزومبل باش نفهموا اكزاكتومون ان مول. الا جينا نشوفوا ان مول، ان مول شوفوا شي سيلو كيكتب هنا ان مول اكزاكتومون ان مول ديال كربون. نقولوا حنا واحد مول ديال الكربون كيعطينا 6.3023 في 10 أس 23 اتوم. اكس صافي. يعني ان واحد مول ديال الكربون كيعطينا 6.023 في 10 أس 23 اتوم ذره. صافي. اما نديرو شي وحده فيها الايون بحال السلفات، ان مول نتاع ندير هكا سلفات موال 4. واحد مول ديال هاد السلفات هذا اش كيعطينا 6.023 في 10 أس 23 ماشي اتوم، بينما كيعطينا ايون. يعني الايونات، يعني هاد العدد كيبقى كونستانت، اما يقدر يكون اتوم ايون ولا جزيئات موليكول. نشوفوا شي اكزومبل ديال الموليكول اكزاكتومون بحال ميثان. واحد مول ديال الميثان باش كنرمزوا له سي اش 4. واحد مول ديال سي اش 4 كيعطينا 6.023 في 10 أس 23. هنايا 4 يعني انها موليكول. صافي. الوغ بالنسبه لهاد البارتي سي سامبل، واحد مول ديال الكربون كيعطينا 6 هذاك اتوم. يعني قلنا ان مول كوريسبوند ان واحد الانسومبل ديال 6.023 في 10 أس 23. يقدر يكون اتوم ولا ايون ولا موليكول، ثلاثه د الحاجات. صافي. الوغ دابا نشوفوا نكملوا البارتي الثانيه ديالنا. الوغ بالنسبه للكتله، حتى الكتله كتختلف. قدر اكزاكتومون ندير شي اكزومبل. الوغ نقولوا 12 غرام. كلشي هذه معروفه. 12 غرام ديال الكربون، 12 غرام ديال كربون فاش كنهضروا كربون سي كيكون عنده 12 و 6. 12 6 يعني 12 غرام ديال الكربون شحال كيعطينا 6.023 في 10 أس 3 اتوم. صافي. اتوم. الوغ ماشي 12 غرام ديال اي عنصر صافي راه كيعطينا، لا، الكتله كتختلف. كل عنصر وعنده الكتله ديالو اكزاكتومون بحال الكويفر. كويفر باش كنرمزو كويفر سي في كويفر كيكون 63 و 29. الوغ بالنسبه للكويفر شحال عنده الكتله هنايا كتكون عنده 63.5 غرام كيعطينا ان مول. صافي. 23 في 10 أس 32 إيكال ان مول. يعني ان الكتله كتختلف. اشنو نخصو هاد البارتي مزيان لان هاد البارتي هي اللي مهمه. الوغ ان مول كوريسبوند ان انسومبل ديال 6.023 في 10 أس 23. قلنا انه يقدر يكون هذا عدد ديال الايونات والجزيئات والذرات، الاتوم ايون موليكول. صافي. بالنسبه للكتله قلنا انها كتختلف كما شفنا في هذا الاكزومبل. الوغ دابا نشوفوا بعض الغولاسيون اللي نحتاجوهم بزاف، اللي خاصك تحفظوهم عن ظهر قلب. الوغ نشوفوا لا نومبر دو مول اي العلاقه ما بين لو كونتيتي دو موفمون اي لا نومبر دو افوغادرو. شكون هو النومبر دو افوغادرو؟ ان ا كنرمزوا له بان ا، كيتسمى النومبر دو افوغادرو. القيمه ديالو هو 6.023 في 10 أس 23. يعني ان مول كما كنشوفوا هنايا هذا هو النومبر دو افوغادرو. يعني ان النومبر دو افوغادرو كما كنشوفوا هنايا ان ان وهي النومبر دونتيتي اللي كيكون عندنا في المعطيات. كيعطيك النومبر دونتيتي ايكال ا
كذا كذا ايكال ان وهي كما كنشوفوا لا كونتيتي دو موفمون فوا لا نومبر دو افوكادرو. يعني ان اللي حنا بغيناها بيت القصيد في هذا الكره هذا لو كونتيتي دو موفمون ايكال ان وهي لو نومبر دونتيتي مقسومه على ان لا نومبر دو افوكادرو. يعني فوقاش كنخدموا هذه العلاقه هذه الا كان عندنا لا نومبر دونتيتي. الوغ دابا نشوفوا الخاصيه الثانيه اش العلاقه ما بين لا نومبر دو مور الا ماس مولار. الوغ كما كنعرفوا هاد الغولاسيون دي مشهوره بالنسبه للسوليد. كما كنشوفوا ان وهي لا نومبر دو مور يعني كونتيتي دو مور ماتيير كتساوي لنا ام على ام كبيره. ام كما عرفناها لا ماس و ام كبيره لا ماس مولار. الوحده ديال هذا مول هذا ما الكتله ديال داك العنصر اللي بغينا نحسبوا له لو كونتيتي دو موفمون ديالو هي الغرام و لا ماس مولار هي غرام فوا مول موان زا. الوغ نعطيو اكزومبل بالنسبه للماس مولر باش نفهموا مزيان لا ماس مولر اللي كيوقع فيه بعض الاخطاء. الوغ الا جي نشوفوا لا ماس مولر ديال الكربون. ماس مولر ديال الكربون عندنا في داك الطابلو ديال الشيمي كان كيعطينا 12 غرام 12 غرام بار مول. يعني بار مول ولا فوا مول موان زا بحال طلعناها الفوق صافي. الوغ لا ماس مولر بالنسبه للكربون كيعطينا 12 غرام بار مول صافي. الوغ نشوفوا واحد العنصر اخر وهو 12 نقولوا اكزاكتومون ماس مولر ديال الهيدروجين. نديرو هيدروجين 2 هنايا صافي. الا كانت عندنا 2 هنايا كنعرفوا ان هيدروجين كيعطينا واحد يعني 1 غرام بار مول صافي. يعني هنا عندنا جوج كنطلعوا هاد جوج فوا ماس مولر ديال واحد هيدروجين هو واحد. شحال كيساوي لنا جوج مولر صافي اكزاكتومون. وإلا كان عندنا ايون بحال اكزومبل داك السلفات اللي درنا ام تاع السلفات هنايا كيوقع فيها الغلط على كط. حنا هاد الايون هذا ما محتاجينوش صافي. بقى لنا غير هاد الربع يعني ان كيساوي لنا المول ديال هاد اس اللي عندنا زائد المول ديال اش ديال او فوا كات فوا هاد الربع هذيك فوا كات. يعني انه كيساوي 32 فوا 32 بلس هنايا بلس ام او هو 16 و فوا 4 يعني اكزاكتومون 96 مول موان زا في الغرام صافي. الوغ هنا الا كان عندنا لتحت عدد كنضربوه من الفوق كما كنشوف كنضربوه. الا كان عندنا الفوق بحال ايون ما كنعملوه ما كيكون عندنا حتى حاجه بالنسبه لا ماس مولار. نشوفوا اكزومبل اخر. شوف شي اكزومبل اخر كما كان بحال قلتي ماس عندنا هو عاطيك بحال هكا لا ماس في المعطيات بي دو ار ديال كتساوي 80 غرام ياك 80 غرام بار مول صافي. هادي عطاك في المعطيات وحيت جيت 80 انت ما لقيتيش هادي لقيتي بي ار 2 هنايا صافي. بغيت تحسبها لا ماس مولار ديالها شي سامبل هاد 2 هادي كتجي هنا 2 فوا 80 غرام بار مول صافي. بالنسبه للهيدروجين بحال بالنسبه للماس اكزومبل بحال هكا بلس 3 نديرو شي انيون بلس 3 هذا راه كيساوي لا ماس نيت ديال ا ال ديالنا صافي. هاك بلس 3 كتعني انها ايون. بالنسبه لهاد البارتي ساليناها. نشوفوا البارتي الثانيه بالنسبه لهاد الكور هذا. بالنسبه لهاد البارتي الثانيه كما كنشوفوا غتشوفوا لا ريلاسيون ما بين لا كونتيتي دو موفمون اي لا فوليوم. هاد البارتي هادي كنحتاجوها بالنسبه للكونتيتي دو موفمون دون لا كيت ما كيكونش عندنا واحد الكتله فهمتي كتكون عندنا واحد لا فوليوم واحد بي لا ماس دو فولوميك. الوغ كما كنشوفوا لا ماس دو فولوميك كنرمزوا لها بغو ايكال ام وهي الكتله كلشي عارفه مقسوم على في وهي الفوليوم. الوغ كما كنشوفوا هنا بي وهي لا ماس فوليميك الوحده ديالها هي غرام بار لتر. وهنا ام وهي لا ماس الوحده ديالها غرام وفوليوم وهي الوحده ديالها اللتر. كما كتشوفوا عندنا العلاقه السابقه ديال السوليد وهي ان ايكال ام على ام كبيره. ام ما كتكونش عندنا لورلاسيون قلنا ان هنايا نقدروا نجبدوا ام شحال كتساوي لنا ام كتساوي لنا غو في في
الا جينا عوضنا ان هنايا شحال تعطينا؟ غتعطينا غو في على ام كبيره صافي. الوغ هذه هي الغولاسيون اللي بغينا، وهي ان ايكال غو فوا في على ام. الوحده ديال ان وهي مول، الوحده ديال غو وهي ماس فوليميك وهي الغرام بار لتر، الوحده ديال الفوليوم وهي لتر كلشي عارفها، الوحده ديال الماس اللي كلشي عارفها وهي غرام بار مول. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي سي سامبل. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بالنسبه للبارتي الجايه، نشوفوا لا كونتيتي دو موفمون بالنسبه للغاز. هاد البارتي الاخرى ان شاء الله نشوفوا لا ماس موديل والمسائل ديالها. الوغ اكزاكتومون الكور الثالث ان شاء الله فينا ندخلوا اكزاكتومون في الكور ديال الشيمي. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للبارتي تاع الشيمي. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.